تعرف وفاة الجنين بعد الأسبوع 20 من الحمل طبيا بالإملاص. يختلف الإملاص عن الإجهاض، حيث أن الإجهاض هو فقدان الحمل قبل الأسبوع 20 من الحمل. ويتم تصنيف الإملاص إلى 3 أنواع رئيسية، وهي: أولا الإملاص المبكر، والذي يحدث ما بين الأسابيع 20 إلى 27 من الحمل. ثانيا الإملاص المتأخر، الذي يحدث ما بين الأسابيع 28 إلى 36 من الحمل. ثالثا الإملاص المكتمل، والذي يحدث بعد الأسبوع 37 من الحمل. وفي عام 2015 بلغ عدد حالات الإملاص 2.6 مليون على مستوى العالم، وهو ما يعادل أكثر من 7178 حالة وفاة يوميا. وكانت غالبية هذه الوفيات في البلدان النامية، حيث وقع ما نسبته 98% من تلك الحالات في البلدان المنخفضة والمتوسطة في الدخل. وقد حدثت نصف حالات الإملاص بالقرب من موعد الولادة. وقد وجد أن 3/4 حالات الإملاص قد وقعت في جنوب آسيا وإفريقيا وجنوب الصحراء الكبرى. وتتعدد أسباب الإملاص، فقد تكون وفاة الجنين ناتجة عن أكثر من سبب واحد، وقد يكون من الصعب تحديد سبب وفاة الجنين في بعض الحالات. وفيما يلي نبين لحضراتكم أهم الأسباب التي قد تؤدي إلى الإملاص في الشهر التاسع من الحمل. أولا مضاعفات الحمل والمخاض، فيمكن أن تساهم مضاعفات الحمل في حدوث ثلث حالات الإملاص، وتتضمن هذه المضاعفات الولادة المبكرة والحمل بأكثر من جنين واحد وانفصال المشيمة عن الرحم. ثانيا المشاكل المتعلقة بالمشيمة، ويمكن أن تساهم المشاكل المتعلقة بالمشيمة في حدوث ربع حالات الإملاص، وتضم مشاكل المشيمة عدم كفاية تدفق الدم إلى المشيمة وانفصال المشيمة. ثالثا العيوب الخلقية ومشاكل الجينات، فيمكن أن تساهم العيوب الخلقية ومشاكل الجينات في حدوث 10 حالات الإملاص. وفي العادة يتم تحديد تشوهات الكروموسومات عند بداية الحمل، ومن الممكن أن تحدث العيوب الخلقية بسبب التأثيرات البيئية أثناء الحمل. فعلى سبيل المثال يمكن أن تؤدي المستويات المنخفضة من حمض الفوليك إلى زيادة خطر إصابة الجنين بعيوب الأنبوب العصبي، مثل انعدام الدماغ الذي يسبب وفاة الجنين. رابعا العدوى، ويمكن أن تساهم العدوى في حدوث 10 حالات الإملاص، وتحدث الوفاة بسبب انتقال العدوى البكتيرية من المهبل إلى الرحم. ومن الأمثلة على تلك الأنواع البكتيرية المكورات العقدية والكلاميديا. وتضم أنواع العدوى الأخرى التي يمكن أن تسبب وفاة الجنين: الحصبة الألمانية والأنفلونزا وداء المقوسات والهربس البسيط وداء الليستريات والملاريا. خامسا المشاكل المتعلقة بالحبل السري، فيمكن أن تساهم هذه المشاكل في حدوث 10 حالات الإملاص، وتضم مشاكل الحبل السري انعقاده أو انضغاطه، مما يقطع إمداد الأكسجين عن الجنين، وغالبا ما تحدث هذه الحالة في نهاية الحمل. سادسا ارتفاع ضغط الدم، ويمكن أن يسبب ارتفاع الضغط إلى الإملاص، سواء كان ذلك نتيجة ارتفاع ضغط الدم المزمن أو تسمم الحمل. ويعد الإملاص بسبب ارتفاع ضغط الدم شائعا في نهاية الثلث الثاني من الحمل وبداية الثلث الثالث. ثامنا تقييد النمو داخل الرحم، وهو ما يعرف بصغر حجم الجنين مقارنة بالحجم المتوقع حسب عدد أسابيع الحمل. وقد تحدث هذه الحالة نتيجة عدم حصول الجنين على كمية كافية من الأكسجين أو العناصر الغذائية المهمة الأخرى. ويعد التدخين أثناء الحمل وتسمم الحمل وارتفاع ضغط الدم الناتج عن الحمل من العوامل التي يمكن أن تساهم في زيادة خطر حدوث تقييد النمو داخل الرحم. تاسعا تعرض الأم لصدمة في البطن، فيمكن أن تتسبب حوادث السيارات أو السقوط عن الدرج بحدوث الإملاص. عاشرا تجاوز موعد الولادة المحدد بكثير من الوقت، فيمكن أن يؤدي استمرار الحمل لأكثر من 42 أسبوعا إلى زيادة خطر الإملاص، وهذا نتيجة لفقدان المشيمة قدرتها على دعم الطفل. وأخيرا بعض المشاكل الطبية عند الأم مثل اضطرابات التخثر وبعض أمراض المناعة الذاتية مثل الذئبة. وينبغي على الحامل الاتصال بالطبيب على الفور إذا ظهرت لديها واحدة أو أكثر من الأعراض
التي قد تشير إلى وجود خطر على حياة الجنين، ونذكر منها الآتي، وهي ما يعرف بالأعراض التحذيرية لوفاة الجنين. أولا، اعتقاد الأم أن طفلها قد توقف عن الحركة أو أنه يتحرك بشكل مختلف أو أقل من المعتاد. ثانيا، الشعور بألم قوي أو تشنج في البطن أو الظهر. ثالثا، التعرض لضربة قوية خاصة إذا كانت تلك الضربة للبطن. رابعا، حدوث نزيف شديد أو ظهور إفرازات مهبلية أكثر من المعتاد. خامسا، الشعور بالدوار أو حدوث تغيرات في الرؤية أو المعاناة من صداع شديد يدوم لفترة طويلة. خامسا، انتفاخ الوجه أو القدمين أو اليدين بشكل مفاجئ. سادسا، الإصابة بغثيان وقيء حاد يؤثر في القدرة على الأكل أو الشرب. وأخيرا، الإصابة بالحمى أو القشعريرة، وقد يؤدي اتباع النصائح التالية إلى منع حدوث الإملاص، وهذه هي نصائح لمنع وفاة الجنين. أولا، حساب عدد الركلات الجنين يوميا، فتنصح الحامل بحساب عدد الركلات يوميا بدءا من الأسبوع 26 من الحمل، وتسجيل عدد الركلات بشكل يومي مع ضرورة متابعة الطبيب ومراجعته إذا لاحظت انخفاضا مفاجئا في عدد الركلات عن المعتاد. ثانيا، تجنب المخدرات والكحول والتدخين، لأنها قد تزيد من خطر وفاة الجنين إضافة إلى مضاعفات الحمل الأخرى. ثالثا، مراقبة الحمل بشكل مكثف، فتنصح الحامل بمراقبة حملها عن كثب إذا كانت لديها حالة سابقة من الإملاص. وإذا تم تشخيص وفاة الجنين فهناك العديد من الخيارات التي يمكن أن تناقشها المرأة مع طبيبها، فقد يبدأ المخاض بشكل تلقائي في غضون بضعة أسابيع، بينما قد يتم تحريض المخاض على الفور إذا كان عند المرأة مشاكل صحية، وقد يتم اللجوء إلى عملية الولادة القيصرية، وقد يقوم الطبيب بإجراء فحص بذل الثدي أثناء وجود الجنين الميت في الرحم لمعرفة سبب وفاة الجنين، كما قد يقوم الطبيب بعد الولادة بإجراء فحص جسدي للجنين والحبل السري والمشيمة، وقد يكون تشريح الجثة أمرا مهم في بعض الأحيان. ويعتمد التعافي والشفاء البدني بعد وفاة الجنين على عدد من العوامل، إلا أن الأمر قد يستغرق 6 إلى 8 أسابيع. ومن الجدير بالذكر أن خروج المشيمة يؤدي إلى تنشيط الهرمونات المنتجة للحليب، ولذلك فقد تنتج المرأة الحليب لمدة 7 إلى 10 أيام بعد وفاة الجنين.